Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Donc aujourd'hui, on va essayer de faire une application, une petite application qui a ajouté, supprimé de gestion. Projet عادي. Donc أنا الخدمة كاملة غنكريها manuellement. Donc par exemple, bien sûr هنا خص تحفظ هذا الكود. أول حاجة bien sûr ما تنساوش خصو يكون ديروا using system.windows.form. Bien sûr, le main تحفظوا هاد 3 lignes. application par new form 1 غتكون كرييتي واحد لا كلاس بيان سور غتاجوتي بوطون دروا اجوتي اون كلاس وغتاجوتي دونك لا كلاس عاديه كلاس عاديه فورم 1 هي هذه بيان سور كلاس شنو خصك دير فيها الفوق using system.windows.form و using system.drawing دونك هاد الجوج غنخدموا بهم وخصك تزيد هادي الفورم 1 خصك دير دو بوان فورم هذه مهمه ملي غدير دو بوان فورم الشباب غتلاحظوا بالله هنا غادا يفهم بالله هذه سي ان فورمولير وغتبدا تخرج لك تقدر تخرج لك هذه بحال هكا ولكن راه خاويه حيت انا غنخدم غير بالكود دونك الكود غنصايب فيه كلشي ولاحظتوا بيان سور غنكري واحد لا كلاس ستاجير راكم عارفين غندير ابليكاسيون جيستيون دي ستاجير دونك هي عاديه درت اي كومباريبل لان غادي باش ندير هذيك سورت تريا ديال كنا شرحناها في واحد ليكزيرسيس الكود فيها اوتو انكريمنت يعني خصك دير واحد النومبر ستاتيك هادشي شرحناه فيها لو نون لو برينون لو سكس و لي كونستركتور باغ ديفو الحمد لله شكرا بارامتريك لا ميثود تو سترينغ و امبليمونتي كومبير تو هادي درناها تتكومباري باغ نون باش نديرو لا فونكسيون تريي دونك هادي ديجا درناها في الفيديو اللي قبل وفي الدرس اللي قبل تري بيان وغندير الكود كامل هنايا مانيويلمون الشباب ما غنستعملش الديزاينر البواطا اوتي ما غنستعملهاش ما غنجر حتى بوطون دراغ اند دروب ما كايناش عندي باش تعرفوا الشباب بان الديزاينر تيسهل الخدمه لان راه بغيت تخدم سون ديزاينر غتشوفوا بلا الخدمه تتولي عندي صعب وطويله لابليكاسيون اللي غنصايبها دغيا في 5 دقائق تقدر دير لي ربع ساعه ولا ثلث ساعه ولا نص ساعه بالديزاين سون ديزاينر تري بيان نوريكم بدا لابليكاسيون اللي غنصايب راه لاحظتوا دونك واخا انا راه فيد انا مكري لي بوطون في الكود ان اكزيكوتي راه لاحظتوا هادي لابليكاسيون ساهله هاي الابليكاسيون سون اسيستون يعني ما استعملتش لاسيستون ديزاينر كاين فيها الكود درتو كومبو بوكس اوتو انكريمنت فيها النون دو ستاجير لو برينون لاحظتوا شوف كرييت دي لابيل كرييت كومبو بوكس كرييت دي تكست بوكس كرييت واحد دو راديو بوطون راديو بوطون 1 راديو بوطون 2 واحد في اش واحد في اف هنا واحد الجروب بوكس كرييتو 6 ووسط منه في لا ليست ديال هاد الجروب بوكس حطيت هاد لي دو راديو بوطون درت دات تايم بيكر درت داتا جريد فيو شحال من بوطون درت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 بوطون كاع لي بوطون درناهم اجوتي سوبريمي موديفي افيشي ريشيرشي تريي سوفغاردي اوفرير فيرمي دونك كاع لي بوطون تقريبا الاغلبيه ديال لي بوطون درناهم هنا الصغير هاد التراك لان بغيت نوريكم هاد الكونترول نورمالمون هذا غادي غنوريه لكم كيفاش نديرو لان كنا ما درناش في الكود تري بيان وبيان سور الكود درتو ملي غنكليكي على اجوتي غيتاجوتا هنا انسي دو سويت هادشي درناه دابا نحاول نوريكم غير رابيدمون لو كود حيت لي كود ديال لي بوطون راه نفسهم اللي درنا ما غيتبدلوش دونك دابا غادي غندخل بسم الله للكود دونك اول حاجه الشباب في الكود بيان سور كرينا قلنا لا كلاس فوق program.cs درنا فيه داكشي اللي قلنا هنا ما تنساوش ديروا هاد اليوزين وسيستم.windows.form وسيستم.drawing ودير دو بوان فورم هذه مهمه باش تقول لي صافي هنا ترسم واحد الانترفاس دابا بيان سور غنديروا لا ليست ديالي ديال لي ستاجير ليست ال ايكال نيو ليست ستاجير دابا بسم الله اول حاجه اي بوط اي كونترول باغي ندير ليه دراغ اند دروب خصك تكتبو مانيويلمون تكتبو دونك غتقول لي كاين بيان سور لا كلاس لابيل تتكري ليا لي لابيل دونك لابيل 1 لابيل 2 لابيل 3 لابيل لي راديو بوطون باغ اكزومبل قلنا عندنا دو راديو بوطون دونك راديو بوطون ار بي 1 هادي ديال اوم ار بي 2 ديال فام جروب بوكس اللي غيجمعهم بجوج سميتو جي بي 1 جروب بوكس 1 دات تايم بيكر
تايم بيكر 1 داتا جريد فيو 1 كلشي هادشي تولي تكتبوه الشباب مانيوالمون تكست بوكس تي 1 تكست بوكس تي 2 كومبو بوكس سي 1 لي بوطون كاملين خصك تكريهم باتم 1 حتى الباتم 13 بيان سور درت بروغريس بار كما راه عقلتو في اللي قبل بروغريس بار 1 وكما قلنا تراك بار اللي بغيت نتيستيها معاكم تدير راه تقدر دير كما قلنا يا جرافيكمون يا تدير تراك بار تكريا مانيوالمون كما قلنا تراك بار تي تري بيان سور راه لاحظتوا هنا ما كتبتش ايكالا نيو لابيل تقدروا تكتبوها هنا ايكالا نيو راديو بوطون لانستونسياسيون تقدروا ديروها حتى الكونستركتور بجوج صحاح دونك وسط الكونستركتور ديال لا كلاس فورم 1 كاع دوك لي لابيل اللي كرييتي خصك دير لهم لانستونسياسيون دونك باش تكون منظمه احسن ديروها وسط الكونستركتور دونك لابيل 1 ايكالا نيو لابيل 2 ايكال نيو لابيل 3 ار بي 1 ايكال نيو راديو بوتوم ار بي 2 دونك كاع لي كونترول خصهم يتانستونسيو هذه معروفه لورينتي اوبجي اي فاريابل خصك دير انستونسيا دونك غنانستونسيوهم كاملين تراك بار حتى هي تري بيان من بعد دابا هنا في الكونستركتور غندير لي زانفورماسيون لي بروبريتي كاملين ديالي غنحطهم لي بروبريتي ديال كاع لي كونترول دونك اول بروبريتي غنبداو بها ديال الفورم كامله شنو غنعطيوها تكست ديالها البروبريتي تكست يعني 10.text ايكال ابليكاسيون سون اسيستون يعني التيتر ديال الفورم فوق النيم ديالها غنسميو باغ اكزومبل فورم 1 الباك كالر غنعطيها باغ اكزومبل كالر بوان باج ولا اي كولور بغيتو دونك هذه الكولور ديالاش ديال الفورم الهايت شحال غيكون عندها والويد حتى هو شحال غيكون عندها باغ اكزومبل الطول والعرض باغ اكزومبل غنعطيها 500 تري بيان كاينه دوزيام ميثود حتى هي مزيانه تقدر تخدم بهذه سايز ايكال نيو سايز 500 مع 500 تقدر كما قلنا هذيك النشنه راه بغيتي تعطي واحد اكسبت باتم يعني تعطي واحد البوطون باغ ديفو اللي تكوشا تري بيان دونك يلا دزنا دابا لي بروبريتي ديال الفورم راه لاحظتوا هادشي اللي كنا تنديروه في الجرافيك شحال ديال السطر كتبناه دونك 5 سطور صافي دير راه فيه الخدمه خصك تكتب ماشي بحال جرافيكمون تتبقى غير ساهل قلت هنا ماشي مشكل سي با تري ديفيسيل كل لابيل قلنا بحال دابا لي لابيل غنبداو بلابيل باغ اكزومبل الاول لابيل 1 النيم ديالو غنسميو باغ اكزومبل لابيل 1 تكست كود دو ستاجير لوكيشن ايكال نيو بوينت هنا باش نعطي اللوكيشن نعطي الاكس والايكغيك دونك فين غيتحط الاكس ديالو والايكغيك ديالو لا بوزيسيون ديالو باغ اكزومبل 50 راه لاحظتوا هذا شنو هو هذا لابيل 1 ديال كود ستاجير نشوفوا فين باش تلاحظوا فين جا دونك تقريبا ها هو لاحظتوه هنايا باش تعقلوا حتى على لي بيكسل من 50 تقريبا تري بيان دونك هنا ما تنساوش اول حاجه اي كونترول كرييتيه لابيل 1 راه ما تيبانش ليا في الفورم دابا ما تيبان في الفورم تدير هاد كونترولز بوان اد لابيل 1 سيبوزون غندير هادي كومونتير شوف غيوقع رجعت هادي كومونتير هذاك لابيل 1 نورمالمون ما يبقاش يبان ما اجوتيتوش في لا ليست كونترولز ديال لي فورم ديال لا فورم ديالي لاحظتوا فين هو مشى لان خصني اي لابيل اي كونترول كاع كرييتو خصني اجوتي في كونترولز لا ليست كونترولز هاد لا ليست هي لا ليست ديال لي كونترول كاملين دونك سي اون ليست كوليكسيون عاديه باغ ديفو كاينه في سي شارب في الفورمولير دونك كونترولز بوان اد لابيل 1 وغديروا هاد الخدمه بالنسبه للابيل 2 نفس الحاجه بالنسبه للابيل 3 بالنسبه للراديو باتم 1 حتى هو تعطيه اللوكيشن ديالو باغ اكزومبل هنا اللوكيشن باغ اكزومبل ديال راديو باتم 2 ولكن ما تنساوش جروب بوكس 1 حتى هو نفس الحاجه هنا اللي قلت لكم ما تنساوش شنو هو بيان سور غناجوتيو جروب بوكس هاد جروب بوكس علاش الدور ديالو قلنا بغينا ناجوتيو فيه لي دو راديو بوطون راديو باتم 1 وراديو باتم 2 ما تنساش هذه اللي كنت بغيت نقول لكم ما تنساوهاش دابا هذاك راديو باتم 1 وراديو باتم 2 خصنا ناجوتيوه دابا ماشي في ما نديروش كونترولز بوان اد نيشان سنديرو جروب بوكس 1 بوان كونترولز بوان اد لان باغي ناجوتيوه فين ماشي في الفورم عاديه باغي ناجوتيوه وسط الجروب بوكس اللي كاين في الفورم
يعني خصنا اجوتي في لا ليست كونترول ديال الجروب بوكس 1. فهمتوا ولا لا؟ دونك عقلوا عليها، ان جروب بوكس هو عنده واحد لا كوليكسيون كونترولز باش تحط فيه لي كونترول اللي باغي تحطهم وسط منه. تري بيان. دونك شحال ديال التمارين هادشي نورمالمون تديرو غرافيكمون سي فاسيل. نفس الحاجه هادشي غتعاودو دات تايم بيكر، تعطي ديما النيم واللوكيشن ديالو. اي اوسي تاجوتيه هنا بيان سور دات تايم بيكر، ناجوتيه في لا ليست كونترول، ناجوتيه في الفورم العاديه. ما ديروش هنا عاوتاني جروب بوكس 1 بوان كونترولز بوان اد. الدات تايم بيكر ما ديروش وسط من الجروب بوكس. جروب بوكس راه لاحظتوا شنو دايرين فيها حنا؟ دايرين فيها غير هاد الجوج، هاد جروب بوكس هادي دايرين فيها غير هاد لي دو راديو بوطون، ما دايرينش فيها الدات تايم بيكر تا هو. تري بيان. دونك راه لاحظتوا هنا غومارك الداتا جريد فيو غدير نفس الحاجه ولكن زايده واحد السطر. دونك شنو هو هذا؟ دونك هذا مهم، هذا هو ليفينمون ديال الداتا جريد فيو. دونك شنو هو ليفينمون اللي غنخدمو باغ اكزومبل؟ غنخدمو بليفينمون سيل كليك اللي كنا تنديرو غرافيكمون. تتقول لي داتا جريد فيو 1 بوان سيل كليك بلس ايغال، عقلوا عليها. دونك ايغال نيو داتا جريد فيو سيل ايفنت هاندلر، وتعطيه لا فونكسيون. بحال تتقول لي ملي تكليكي على سيل كليك، هاد لا فونكسيون هي اللي غتعيط ليها، وهاد لا فونكسيون هي اللي تنديفينيو، راه لتحت غنلقاهم ديفينين وحاطين فيها الكود. نورمالمون هاد السطر نتوما في جرافيك ما مكنتوش تكتبوه، كان هو اوتوماتيكمون تتمشيو هذيك الرعد هذاك البرق تديرو تكليكيو دو فوا على سيل كليك، هاد السطر هو اوتوماتيكمون تيتزاد. نورمالمون دابا بغيتو ديروها مانيويلمون، عطاكم في الامتحان الوطني تكتبوا مانيويلمون لي زيفينمون، خصكم ضروري تكتبوا كل ايفينمون كتبتيه خصك تاجوتيه في الكونترول ديالو وتقولي لا فونكسيون اللي خصو يعيط ليها. شويه راه لاحظتوا ديالين خصهم يتزادوا. من بعد غنشوفوا هاد لا فونكسيون قلنا لتحت غنديفينيوها. دونك دابا غنشوفوا لي فونكسيون، من بعد غادي نعقلوا على هاد لا فونكسيون دي جي 1 تيغي سيل كليك. بيان سور كومبو بوكس نفس الحاجه. هنا راه حطوا في اللوكيشن كاين واحد الميثود زوينه، درنا نيو بوينت 50 بوان لابيل 1 بلس لابيل 1 بوان ويد 50. هذه مزيانه هاد الفكره صراحه، باش لان لاحظتوا شوف معايا الكومبو بوكس فين غتكون. الكومبو بوكس ها هي، هذه الكومبو بوكس البوزيسيون ديالها خصها تكون بعيده على البوزيسيون ديالاش ديال دونك شنو درت دابا الويد درت الويد وزدت عليه 50 باش زيد نبعد شويه. هذا كومبري. دونك هذه الطريقه بحال باش حيت على حساب الويد ديال هذيك اللابيل، على حساب الطول ديال هذاك اللابيل. دروب داون ستايل هذه راه لاحظتوا راه بقيتوا عاقلين تديروها مانيويلمون. راه بغيتو تبدلوا الستايل ديال الكومبو بوكس قلتها لكم في واحد الفيديو. وتدير كومبو بوكس ستايل بوان دروب داون ليس. كاين ثلاثه لي مود كنت وريتهم لكم الشباب بقيتوا عاقلين. دروب داون ليس هذا لو مود شنو هو لافونتاج ديالو؟ ما تيخليكش، ما تعطيكش الحق تكليكي هنا تدخل لي فالور، تتولي اون شوا سول، ما عندكش حق تكتب فيها. وغتكملوا بحال هكا التكست بوكس نفس الحاجه. هنا غتكرييها تعطيها البوزيسيون ديالها نيو بوينت فين غتحط في الاكس ديالها والايكغيك ديالها، وتاجوتي التكست بوكس تي 1 تاجوتيها في لي كونترول باش تبان. وهنا غومارك هنا درنا واحد ليفينمون سميتو كي بريس. دونك هاد ليفينمون كي بريس راه كاين في لي زيفينمون ديال التكست بوكس. دونك منين كليكي على واحد شنو هي كي بريس؟ يعني اي كي في الكيبورد، يعني اي توش في الكلافي كليكيت عليها اش غيوقع؟ غنعيط دونك نيو كي بريس ايفنت هاندلر، وغنعيط على هاد لا فونكسيون تي 1 كي بريس. هاد لا فونكسيون تي 1 كي بريس سنديفينيها لتحت، راه تلقاوني مديفينيها. اذا كومبري. نفس الحاجه بالنسبه تكست بوكس 2. دونك تكست بوكس 2 ما درتش فيه حتى ايفينمون. نورمالمون هذا حتى في الامتحان ما تيعطيكمش هاد ليفينمون قليل ديال كي بريس. لي في زيفينمون اللي تعطيكم هو ديال لي بوطون الشباب. دونك تكست بحال دابا لي بوطون راه لاحظتوا ضروري خصنا نديروا لي زيفينمون ديالهم. دونك بوطون اجوتي تدير بي 1 بوان كليك ليفينمون كليك بلس ايغال نيو ايفنت هاندلر
وتعطي هاد لا فونكسيون بي ان كليك. هادي ضروري خصك ديفينيها لتحت. وغدير نفس الحاجه بالنسبه لي بوطون كاملين. دونك بوطون 2 سوبريمي، راه لاحظتي هنا ما خليتكم لو سوا انكم ديروها نتوما بوحدكم. سوبريمي حنا تيست هذا ديال باغ اكزومبل ديال اجوتي لي كود راه دايرينهم الشباب كاملين في لي فيديو اللي قبل. موديفي افيشي، ديما اي بوطون تعطي لو نيم تكست لوكيشن ديالو فين غتحطو وتاجوتيه لا ليست دي كونترول. واحد 4 سطور ديال تكتبهم، خصك تحفظهم تكتبهم. دونك شاك بوطون لا ميم شوز. تري بيان. وبيان سور ما تنساوش خصو يكون عنده حتى شنو، يكون عنده حتى ليفيرمون ديالو. شاك بوطون خصك تاجوتي ليه ليفيرمون، لا فونكسيون ديال ليفيرمون، ديفيني لا فونكسيون تحت هنا غنشوفوا لا ديفينيسيون. تري بيان. دونك لي زيفيرمون كاملين، لي بوطون كاملين. بروغريس بار حتى هي بغيتو ديروها، دونك تاجوتيوها قلنا للكونترول. انا عطيتها فيزيبل بيان سور قالها فوس. تراك بار قلنا شنو هي، دونك تعطيها لو نو، عندها اللوكيشن، عندها بحال بروغريس بار هي دايره، عندها المينيموم وعندها الماكسيموم وعندها الفاليو. الفاليو هي تراك بار هي تعطيك واحد لا فالور تبقى تيستي وتبقى تزيد وتنزل. بحال دابا هنا نعاود نوريكم التراك بار باش تفهموها لان ما درناهاش. هي هادي، لاحظتي لا فالور غادا من زيرو باغ اكزومبل حتى ل 100. وهنا هاد لا فالور ديالها تراك بار 1 بوان فاليو حطيناها في التكست بوكس هذا غير باش نتيستيو. دونك هاد ليفينمون ديالها ملي تنشانجي هاد لا فالور تنبدل هاد غير باش تيستيو. تري بيان. دونك ليفينمون اللي درناه هي فاليو تشينج. انا صايبتو دونك تي بوان فاليو تشينج بلس ايكال نيو ايفنت هاندلر، وتتعيط على لا فونكسيون تي فاليو تشينج. هاد تي فاليو تشينج هي اللي وصل من هاد لا فونكسيون غنديرو تكست بوكس 2 بوان تكست ايكال تي بوان فاليو. تري بيان. دونك هنا لا فونكسيون فيدي. هنا غنبداو دابا شنو صافي سالينا دابا جوسكا ماتنون سالينا فورم. دابا كنا هادشي كامل وسط كونستركتور. سالينا دابا الكونستركتور هاو صافي. دابا عاد غنبداو دابا يلاه رسمنا. شوف هادشي كامل دابا يلاه رسمت لابليكاسيون. شوف شحال ديال التماره تيحيد عليكم الديزاينر. دابا يلاه رسمت الانترفاس ديالي وقاديت لي بروبريتي ودرت لي زيفيرمون. قلت ليه لي زيفيرمون اللي غندير واش سيل كليك واش كليك ديال لي بوطون انسي دو سويت. وقلت كل ايفينمون شنو هي لا فونكسيون اللي غيعيط ليها. قلت سميت لا فونكسيون اللي غيعيط ليها كل ايفينمون. دابا خصني دابا عاد نديفيني دابا لي فونكسيون. نورمالمون نتوما عاد تديروا غير هادشي، نتوما تبداو خدامين تديروا غير هادشي. دابا عاد ندخل في الخدمه ديالنا. دونك غنديروا لا فونكسيون فيدي ليفينمون. لا فونكسيون اللي قلنا تتعيط ليها في بي ان كليك ها هي غنديفينيها. راكم عارفين كيفاش تديفينا. الكود راه نفسه ديال اجوتي اللي درنا لا ديرنيير فوا. نفس حاجه الداتا جريد فيو سيل كليك راه درناها باش تكليكي في الداتا جريد فيو. هاد ليفينمون درناه. تي ان كي بريس قلنا باغ اكزومبل هادي غير باش تيستيو راه دخلتو شي فالور في التكست بوكس. شنو غيدير باغ اكزومبل غي تيستي. راه كانت هذيك لا فالور اف او قلنا هاد او تعطيك دي زانفورماسيون على ليفينمون. راه كانت او بوان كي تشار ايكالا تشار كيز بوان انتر. صافي كوا شكون صافي كوا هاد لا لين تنتيستي ديك لا توش اللي كليكيت عليها في الكلافي هي اونتري. دونك راه عيطت على اونتري. راه كليكيت على اونتري شنو غيوقع؟ غنعيط على لا فونكسيون بي ان كليك وغنعطيها سندر او. صافي كوا شنو هي بي ان كليك؟ اش دير؟ رجعوا لبي ان كليك. بي ان كليك هي هادي، هي شنو؟ هي اجوتي. دونك بحال بغيت نقول ليه راه كليك على اونتري يدير اجوتي، عيط على نفس الكود اللي كاين في اجوتي هاد لا فونكسيون. اذا كومبري. دونك هاد ليفينمون ديال اونتري هي اجوتي. دونك راه تشوف في لي زابليكاسيون بعض المرات تعطيك باش دير اجوتي ولا تكليكي على اونتري ديريكتومون. دونك هادي جو كخوا سي لا بروميير فوا اللي نوريها لكم. دونك هي فاسيره بغيتو ديروها. دونك تتيستي غير هاد لو تيست باش تاكد بلا انتر. ومن بعد هنا تدير الكود اللي بغيت اي كود. ملي كليك على انتر شنو باغي دير؟ هذا هو ليفينمون قلنا ديال تراك بار. دونك تي فاليو تشينج شنو غيوقع؟ قلنا تي ان بوان تكست غنحطو فيها تي بوان فاليو. صافي هادشي اللي كاين.
بيان سور لي زيفينمون الاخرين راه ما درناهمش سوبريمي موديفي، دونك هادشي نتوما الكود راكم عارفين. دونك هادي كانت غابيدمون او كاو حطوها لكم في الامتحان في الوطني. دونك كومون فيغ اون ابليكاسيون. باش ندير ريزومي غيخصك اول حاجه دير دو بوان فور، ما تنساش يوزين هاد الجوج. ثاني حاجه ها هنا الصعوبيه، خصك تزيد هاد لابارتي تكريي كاملين مانيويلمون هاد لي كونترول ديالك مانيويلمون، وفي الكونستركتور تتانستونسيهم كاملين عاوتاني ايكالا نيو. وقلنا هاد لابارتي تقدر ديرها وسط الكونستركتور، تقدر ديرها حتى الفوق حتى هي صحيحه. ثاني حاجه، ثالث حاجه خص كل كونترول دير ليه لي بروبريتي ديالو. شنو هما لي بروبريتي؟ تعطيه لو تكست ديالو، تعطيه لو نون ديالو، تقدر تعطيه الباك كالر، اي بروبريتي بغيت تبدل، تقدر تعطيه الهاي والويد كوم فو فولي. وما تنساوش لي كونترول تاجوتيهم في الفورم كونترولز بوا اد. وراه كان شي كونترول عنده شي ايفينمون بحال دابا بوطون، بحال دابا بوطون عنده ايفينمون. شنو هو ليفينمون ديالو اللي باغي تخدم به؟ باغي تخدم بليفينمون كليك، تدير بي ان بوان كليك بلس ايكال نيو ايفنت هاندلر، وتعطيه لا فونكسيون اللي غتعيط ليها من بعد تكريها. اذا كومبري. دونك هذا الشيء هو اللي غزيد، وهذا الشيء اللي من بعد راه هو اللي مولفين ديروه. اسكو زا كومبري؟ دونك غادي نحبس هنا. نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان الشباب، والله يوفق. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.